انضم إلينا وكن منقذاً للبيئة ولنحافظ على كوكبنا الأرض باتباع الأفكار المدهشة والتعليمات الهادفة في هذا النشيد. بيتنا كي تنقي الهواء ويحلو حينا. أصدقاء البيئة جئناكم اليوم نحميها نقيها دوما قدر اللون. أعرب القمامة وأعيد التدوير من ورق الجرائد ومن علب العصير. أصدقاء الأنوار حين أخرج من بيتي أو وقت النهار. أصدقاء البيئة جئناكم اليوم نحميها نقيها دوما قدر اللون. حين أنظف أسناني لا أسرف في الماء، كنزا ربي أهداني لن أهدر قطرة. كلنا على الاستاذ وجبت فول لفيته وعملت بيه جناح، وجبت فول تاني قصيته وعملت بيه هنا طيارة، وجبت فول عملت بيه وعلقها رأسها قديمة وغلفتها وعملت مناديل شكل واحد. أنا كان عندي كتابة قديمة قصيتها وعملتها بالفرش وجيت أحط فيها الإيدين، ودي شكلها لما أنا عملتها. كان عندي إزازة قديمة غلفتها وحطيت فيها ورد وهو ده شكلها لما عملتها. كنت عندي إزازة فاضية عملتها بخاف ومقلبة. كان عندي كده قديمه وكان عندي بقيه فوم.